الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبطاعته تزول الآفات والمنكرات، والصلاة والسلام على عبده ورسوله صاحب الآيات والمعجزات، وعلى آله وأصحابه الجاهدين في الباقيات الصالحات. أما بعد، فيا أيها العباد والزملاء في الدروس، إن الله الجليل الجبار قد أعد لعباده الأوفياء الأخيار من آلاء ونعم في دار السلام ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أيها الإخوة في الدين، إن الجنة حقيقة واقعية ثابتة لا تنكر، لأن القرآن الخالد يضم هذه الحقيقة، والقرآن لا يذكر أشياء تكون أساطير باطلة، فإن القرآن دستور ربانية لكافة أفراد الإنسانية. فالقرآن يتضمن هذه الحقيقة قائلا: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أيها المستمعون والحاضرون، ألا تعلمون أن الله تعالى وصف الجنة في التنزيل وعلى لسان حبيبه حثا لعباده الداخلين في حظيرة الإسلام، وقد قام بوصفها وصفا لا مزيد فيه. والجنة، وما أدراكم ما الجنة أيها الإخوة، إن عرضها السماوات السبع والأرض كما ذكر الكتاب الحكيم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وبتحقيق هذه الأمور أن الرجال الأوفياء الأخيار سيدخلون في الجنة ويتلذذون بنعيمها، كما قال تعالى في كتابه الكريم: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وكما قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أهل الجنة يأكلون فيها ويشربون ولا يبولون ولا يتغوطون ولا يمتخطون. قالوا: فما بال الطعام؟ قال: جشاء ورشح كرشح المسك، يلهمون التسبيح والتحميد كما تلهمون النفس. وقال تعالى في موضع آخر: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. هذه الآية تضم علة دخول الجنة، وهي التقوى، لأن أهل التقوى قلوبهم زكية ونفوسهم طاهرة لاتقائهم ما يدنسها وتجنيبها من الآثام وذنوب الشرك وآثام المعاصي. أحبائي الأفاضل، فعليكم أن تزكوا أنفسكم وتطهروا قلوبكم، تدخلوا جنة ربكم متطهرين من الذنوب والأوصاف، طاهرين من دنس الاعتداء والجور على أحد. ويذكر بالذكر أن الجنة لها 8 أبواب، كما قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء ورفع طرفه إلى السماء وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فتحت له أبواب الجنة 8. هذا الحديث دال على أن الجنة تشتمل على 8 أبواب، منها باب الريان. هذا الباب قد اختص لمن صام وترك كل ما جشم من الطعام وانتهت نفسه من الغذاء والزوجة. قد أخبر بذلك النبي الكريم: فأكثروا من الصيام. يا أيها العباد الأصدقاء والأحباء، ألا تعلمون أن الجنة ستكون فيها الخيام ينزل فيها أصحاب الغرف والقصور للترفه والتنزه والتجول لمدة زمن قليل، ثم يميلون إلى قصورهم وغرفهم المخصصة لهم. إخواني، اسمعوا واستمعوا إلى قول رسول الله صلى الله عليه وسلم هو يتكلم عن خيام أهل الجنة. فقد روى الإمام البخاري والإمام المسلم رحمه الله تعالى عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن للمؤمن في الجنة لخيمة من لؤلؤة مجوفة طولها في السماء 60 ميلا، للمؤمن فيها أهلون يطوف عليهم المؤمن ولا يرى بعضهم بعضا. زملائي الأفاضل،
هذه جنة قد وعدها ربكم ألا ترغبون فيها؟ ألا تبذلون جهودكم الجبارة للحصول عليها؟ ألا تميلون إلى الدخول فيها؟ لماذا تزهدون في نعم ربكم؟ لماذا تغفلون عن آلاء ربكم؟ لماذا لا تصغون آذانكم إلى مثل هذه الأحاديث؟ اسمعوا حديثا آخر قد حرض النبي الكريم صلى الله عليه وسلم المسلمين على دخول جنة ربهم قائلا: إن في الجنة سوقا يأتونها كل جمعة فتهب ريح الشمال فتحثو في وجوههم وثيابهم فيزدادون حسنا وجمالا. اسمعوا حديثا ثالثا: إذا دخل أهل الجنة الجنة فيقول الله تبارك وتعالى: ألا تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقولون: ألم نبيز وجوهنا؟ ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟ فيكشف الحجاب فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم. يا عشاق الجنة سارعوا إلى الجنة قبل قفل الحسابات. وبذلك أختتم كلماتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.